موهبة استثنائية، لاعب شاب يشعل الصراع بين عمالقة أوروبا. من هو إبراهيم دياز؟ ولماذا تتنافس ثلاثة من أقوى الأندية الأوروبية لضمه؟ الإجابة في هذا الفيديو. إبراهيم دياز النجم المغربي الشاب ولاعب ريال مدريد أثبت أنه يمتلك إمكانيات هائلة رغم محدودية مشاركاته. المدرب كارلو أنشيلوتي يعتمد على نجوم مثل فينيسيوس جونيور ومبابي، مما جعل دياز يشارك كأساسي في 6 مباريات فقط من أصل 19 في الدوري الإسباني هذا الموسم. لكن رغم ذلك دياز لم يتوقف عن لفت الأنظار بمهاراته ومساهماته الحاسمة. 3 أندية أوروبية كبرى دخلت في سباق للتعاقد مع دياز: ليفربول الباحث عن دعم هجومي جديد يتماشى مع فلسفة المدرب، بايرن ميونخ الذي يرى في دياز لاعبا مثاليا لتعزيز خط الهجوم، وبوروسيا دورتموند النادي الذي يعرف بتطوير المواهب الشابة واستثمارها. ما الذي يجعل دياز هدفا لهذه الأندية؟ قدرته على اللعب في مراكز هجومية متعددة، مهاراته الفردية وسرعته في اتخاذ القرارات داخل الملعب. يرتبط دياز بعقد مع ريال مدريد حتى صيف 2027، ولكن هل سيبقى مع الفريق الملكي أم أن العروض المغرية ستفتح له أبواب الرحيل؟ القرار الآن بيد اللاعب والنادي. مع استمرار فترة الانتقالات الشتوية، الأيام القادمة قد تحمل مفاجآت كبرى. إبراهيم دياز اسم سنسمع عنه كثيرا في المستقبل. تابعونا لمزيد من الأخبار والتفاصيل حول انتقالاته المحتملة ومسيرته القادمة. لا تنسوا الاشتراك وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد.